الاختبار النهارده كان اختبار صعب شويه. الراجل 100 100 واقف على الارض وبيكلمنا يا عم. اساعده ده؟ اساعده ليه يا عم؟ هو مش ناقص حاجه. انا اعمل ايه؟ انا ممكن اتاذي طب في شغلي يا جماعه. تجربه مجتمعيه. معلش انا ما اقدرش اتحمل مسؤوليه حضرتك. ما انت كده بتاذيه برضه. وهي ان احنا نجيب حد كفيف وهينزل الشارع. انا اسف في الكلمه بس هو حضرتك كفيف؟ ويطلب ان الناس تساعده في حاجات بسيطه جدا، وكنا عايزين الاول نشوف رد فعل الناس هتبقى عامل ازاي. بس حلو قوي هنا يا عاطف، خليك واقف هنا حلو قوي. حضرتك انت عايز حاجه؟ لو سمحت. ايوه. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. ايه الاخبار؟ الحمد لله. انت كويس؟ الحمد لله. رايح فين؟ عايز افك ال 50 جنيه دي. دي 100 جنيه اللي في ايد حضرتك. 100؟ اه. في اي مكان هنا نفك منه او حاجه؟ في كشك اهو. انت رايح فين اصلا بعد كده عشان اوريك؟ طيب. طب دقيقه واحده بس نشوف لك معانا فك ولا لا. دقيقه واحده. اتفضل 50 اهو. اتفضلي. ماشي اتفضل ادي 50 هم مع بعض. شكرا. انت عايز تعدي الطريق يعني ولا عايز تروح في حته؟ لا تسلمي. لو سمحت ينفع اعدي الشارع؟ طبعا. تمام ماشي. طبعا المصريين ما خيبوش املنا، وزي ما انتم شفتوا كده ما شاء الله الناس كلها بتتفاعل والناس كلها بتساعد بحب. فقررنا ان احنا نعلي الليفل شويه ونشوف ايه اللي الناس ممكن تعمله لو شافوا موقف حصل حقيقي قدامهم زي الموقف ده. الموقف ده في وسط الشارع، مش عادي ان اي حد هيسمع او اي حد ياخد باله. انت موقف بقى اللي بنعمله النهارده في الحلقه ده حصل معاك قبل كده؟ حصل معايا كتير. اوبر لو سمحت. يا فندم. لا ثانيه واحده بعد اذنك ثواني. ايه اللي حصل بالظبط؟ طلبت اوبر عادي جدا، الاوبر جه. مساء الخير، مساء النور، حضرتك فين؟ انا والله هروح الحته الفلانيه. هو انا اسف في الكلمه بس هو حضرتك كفيف؟ معلش انا متاسف جدا مش هقدر اطلع الرحله دي. معلش ما اقدرش علشان حضرتك بس ايه مش هقدر اتحمل مسؤوليتك خالص. بدا يقول لي لا انا مش هتحمل، انا مش هكمل المشوار ده عشان انا مش هتحمل مسؤوليتك. ليه مش هتتحمل مسؤوليتي؟ لانه حضرتك كفيف. انا ما اقدر، لازم حد يبقى معاك علشان خاطر الرحله دي. لازم حد يبقى معايا. انت حضرتك تنزل الشارع لوحدك ليه؟ ليه لازم يبقى معايا حد؟ هو انا المفروض مش انا شخص مستقل بذاتي؟ لا يعني عشان حضرتك بس يعني انا اسف بقى حاله خاصه فلازم يبقى معاك حاله عامه عادي جدا وما تقلقش. المكان اللي هقول لك نزلني فيه هنزل فيه. استاذنك الغي الرحله. لا مش استاذنك انت اللي تلغي الرحله. لو انت مش عايزها يا تلغيها يا تطلع. طبعا التطبيقات النقل الذكي فيها فكره الايه انك لازم طب كنسل انت اكنسل انا كنسل انت اكنسل قال لك انا. كنسل انت. بدات بصراحه ان انا شخص بكنسل انا، ولكن برضه انا بقدر ان مش كل حد يقدر يكنسل، لان برضه ان حد يكنسل فهو هيتحمل التكلفه. ايه المشكله يا سامر؟ في حد بتاع طلبات وقف بيستفسر على اللي بيحصل. المشكله دلوقتي ان الاستاذ كفيف دلوقتي هو طالب رحله تمام، فانا بقول له الغيها عشان انا ما اقدرش اتحمل مسؤوليته ان هو يركب لوحده. حضرتك هو دلوقتي طلبني. هو دلوقتي ينفعش انا ما اضمنش يتعب مني يحصل حاجه يكون يحصل اي حاجه. اسمعني ايه يتعب؟ هو مش هيتعب، هو مش تعبان. هو بيتكلم في الصح يا صاحبي. يا فندم انت دلوقتي مش في حاجات في شغلك تنفع وفي حاجات في شغلك ما تنفعش. دلوقتي صلى على النبي، هو الاستاذ طالب اوردر تمام، طالب رحله صح؟ تمام. معلش بقى انت ما يخصكش معاه مرافق او لا، هو عارف المكان انا اللي عارف هو رايحه. طريقي وهو جه على اللوكيشن. معلش بقى بقى مشكله لا، في مشكله. طب اسمعني مش ده شغلي. يا رب اعمل اطلع فوق الشجره. اطلع فوق الشجره اعمل اللي تعمله. يا كانسل إيه؟ ريكوست يا اما انا مش ماشي. انا مش عارف اعمل ايه والله. اعمل اللي تعمله يا فندم دي حاجه انا ما اقدرش اشيل مسؤوليته يا فندم. الراجل بيقول له انا شغال اوبر بقالي 7 سنين، مفيش حاجه بتقول كده. مسؤوليته هو حصل ايه؟ هو حصل ما اقدرش اشيل. لا قول له اخاف اوديه مكان يتوه. اخاف اوديه مكان يتوه يبقى رايح. لا والله انت طب ما تطلب اوبر تاني. لا مش هطلب اوبر تاني يا جماعه انا مش عايز مش نعم يا عم ماشي. هو الراجل ده سيبه بس سيبه عشان هو ايه يعني على راسي. ماشي مش هينفع انك تقدره في الشارع. والله ما قدرته، انا مش ماسكه، انا عايز اخد بعضي وامشي عشان اشوف شغل. انت مش عايز تطلع الاوردر صح؟ حضرتك هو ما كتبش اي ملاحظه يعني في الريكوست بتاعه. خلي بالك هو ما فيهوش مسؤوليه. هو ماله الراجل انا يعني خلاص انت بحب مش ان عايز اللي تطلع يركب الأوردر. معايا ما خلاص يبقاش تمام. فيه اي خلاص مسؤوليه تمام. عليا. كنسل الأوردر. حد اللي زي كده لو معاه حد على راسي خلاص، كنسل ما عنديش اي الأوردر. مشكله. كنسل بس الأوردر. ممكن اطلب منك طلب؟ اطلب منك. اتفضل. الراجل خده على جنب يكلمه. راعي بس حته نفسيه معينه. هو مش عايز يحس ان انا عندي مشكله. اصل كل واحد هيجي هيعمل كده معاه هو بقى هيزعل منه، فاهم؟ هو بيقول لك مش عارف اقول لك ايه الصراحه. طب ما انا لا معلش انا مش همشي. مش عشان حاجه لا. انت غريب قوي على فكره. انا اللي غريب.
بقول له دي عربيتي، الغي الرحله وانا اخد بعضي وامشي. بقول لك انا بقالي 7 سنين عمري ما قلتها لحد. انت مش طالب رحله؟ ايوه اركب بس يلا هو حقه يوصلني. يلا يلا اركب بس. اتفضل اسمع مني اركب. اتفضل، ما انا هركب. ما تنزلش. ما انا مش هنزل، حقه يوصلني. اتفضل بقى انت بقى عايز تكنسل يلا. خلاص خلينا قاعدين، خلينا قاعدين يا عم، خليك قاعد جوه يا عم. انا بقى اطلب منك طلب. معاك تليفون؟ اطلب النجده يلا. ما أنا- وانا معاك. انا كلمته. ماشي انا هظبط لك الدنيا. ماشي انا هعمل كده. يا عم خلينا قاعدين يا عم. اطلب النجده يلا، اطلب النجده والله. قول انا يعني ده اعتداء على عربيتي والله. انا واحد عايز اخد بعضي وامشي. ايه؟ كنسلته 5 جنيه صح؟ يا عم يا عم لا بتضرني في التقييم يا فندم. لا بتضرني في التقييم يا باشا. ايه تقييم؟ مش عارف اقول لكم يا جماعه. يا عم كنسل الرحله وخد. لا مش عارف اقول لكم، حسب الله ونعم الوكيل والله. خلي بالك انت ممكن ما توصلوش بس ربنا مش هيكرمك طول اليوم. ليه يا عم؟ عشان انت ما ساعدتش دي بني ادم. لا انت ما ساعدتش بني ادم. قعدوا ده ساعده ليه يا عم؟ هو مش ناقص حاجه. اساعد هو بقى يا باشا، هو الراجل اللي جوه ده مش ناقصه حاجه. اسمع مني. فاهم؟ هو الراجل يا باشا هيدفع اجرته. انت بقى مش عايز. انا يا فندم ما اقدرش اتحمل كنسل. مسؤوليته. يبقى كنسل يا باشا. انت مش عايز تطلع الاوردر صح؟ اه خلاص خلاص كنسل. انت ما لقمة عيش طيب. طب ما انت بتأذيهم. انا ما اذيه، انا بقول له كنسل واطلب انت اللي مش عايز تطلع الريكوست. اطلب اوبر تاني مش عايز تطلع عشان انا الريكوست. عندي خلاص، عندي بص، مشكله في هو حل من الكيس. الحلين، الحلين صح، يا تاخده يا تلغي الريكوست. اكتب انت الكومنت. كنسل واكتب الكومنت. هو رايح فين؟ خلاص سيبك منه. النجده هتيجي دلوقتي وانا بقول لك اهو، النجده هتيجي وهتروح انت هو الاسم، والعربيه هتتكلبش وتقعد لك 3 ايام. ليه؟ عشان هو اللي بقول لك هو ده القانون يا عم في بلدك. يا تاخده يا تلغي الريكوست، ما تكترش. هتعمل ايه؟ طب ما يلغيه هو. انت لا، انت اللي هتلغيه. ليه الغيه انا؟ خلاص ليه؟ خلينا طب واقعيين. وانت ليه تأذيني؟ يا عم انت بتأذيه وانت برضه. بتأذينا. اقول لي انا بقى اذيته في ايه لا ما انت مش عايز تاخده يا عم. الراجل 100 100 واقف على الارض وبيكلمنا يا عم. كل حاجه بقدر الله يا عم. يا عم انا ما قلتلكش في ايه يا حاجة عم؟ يا عم ما قلتلكش ماله حاجة. مسؤوليتي ايه يا ما عم؟ قلتلكش حاجه يا عم. امال في ايه؟ ما يطلب اوبر خلاص تاني. كنسل الريكوست. هو ايه يا عم الافتراء اللي انت فيه ده؟ طب وانت ليه بتتكلم ما انت بتاع؟ يا اخي. طب بعد اذنك بعد اذنك. طب الغي الريكوست ولا هتاخده؟ ابويا مش هو طالب رحله؟ اه صح كده؟ صح. وعارف عنوانها اللي هو رايح فيه؟ حلو صح كده؟ صح. بس يابا وديه وهو مالكش دعوه بيه. حلو. انا جيت بقول لازم لما انت تبقى حاله خاصه يبقى معاك مرافق. يا عم مين يا عم؟ اعتبر انت المرافق والسواق. ايوه انا مرافق معاه. يلا بينا يلا بينا يلا بينا. اجي معاك انا اروح معاه المشوار. تعال يا عم أنا مش عارف اقول لك عايز ايه. ايه؟ عايز حاجه تاني؟ بص صلي على كل اللي النبي، أنا قلته صلي على له النبي يا إيه؟ باشا. كل كلمه اللي ابرد أنا من قلته له جورنال. إيه؟ هتلغي الريكوست ولا هتاخده؟ مش عارف اقول لك ايه. هتعمل ايه؟ حضرتك تقبل لي الاذيه في شغلي انت يعني؟ اذيته وانت برضه. قبلت والله عليا الحرام ورحمه ابويا اذيته. في ايه؟ انت اذيته نفسيا. والله ما قلت اسمع له بس، حاجه. انت اللي انت بتعمله ده نفسيا مش اكتر من الجثه. انت عايز تقول ايه تاني؟ والله ما قلت حاجه. انت عايز تقول هتلغي الريكوست والله يا ما ابني قلت. ولا افك عليك؟ قال لك الغي الريكوست يا عم. يا عم قال لك الغي الريكوست يا عم. هتلغي ولا ما ما تسمعش الكلام. خلاص يا عم خلاص. معانا الراجل ده، الراجل ده معانا وده معانا وكله تمام. يا راجل حرام عليكم يا جدعان. تعالى يا باشا تعالى. انت بتقول له انا شغال اوبر بقالي 7 سنين. والله وعادي انا شايف بيقول حاجات غريبه يعني. هو قواعد حطها من عنده. كلام اول مره قواعد تسمعه. انا عمري ما شفتها. انتوا ايه ملمومين بتعملوا ايه في القصه؟ ايه الحكايه؟ عامل ايه؟ اخبارك ايه اللي حصل؟ انا شايفك انت كنت واقف طلبات. حرفيا يعني عندك اوردر متاخر عليه. حولت 3 4 اوردرات والله ايه الاخبار؟ تمام يا عم الحمد لله. يا عم انت 100 100 وزي الفل. ايه اللي حصل؟ مش عايز يركبه يا عم عشان خفيف. ضايقك الحوار؟ يا عم ما ينفعش. الراجل ده معانا والراجل ده معانا. على فكره انت كنت معدي سمعت اللي انا بيحصل؟ معدي سمعت لقيت الموقف وقفت بصراحه. انا وقفت عشان ايه اللي خلاك تتحرك يعني؟ ايه اللي خلاك تقف؟ ده اخ ليا من غير اي حاجه يعني لله. انا قلت له تعالى اوديك والله. والله قلت له تعالى اوديك توصله بالمكنه. وكنت هركب معاه بس هو المكنه برضه. على دماغنا والله العظيم. ايه اللي ضايقك بقى؟ الراجل ده قال له الراجل ده بيقول له مش هتحمل مسؤوليتك. ايه مسؤوليته اللي يتحملها؟ الراجل زي الفل ما فيهوش اي حاجه. كلنا معرضين ان احنا ممكن في ثانيه نبقى كوفه، فكلنا عادي ممكن نموت واحنا واقفين. صحيح. ما ينفعش. مسؤوليتي يا عم كلها اقدار بيد الله. انا شفتك انفعلت عليه وبتاع بكلمه بالذوق وبالاحترام ومش جاي معاه بقى. طب انا هوريك الوش التاني يا عم. ادام انت بتفتري افتري انا عليك. الله ينور عليك. بس يا جدعان شكرا ليك جدا. شكرا لحضرتك. حبيبي علي. نورتنا. شكرا ليك والله على اللي انت عملته وشكرا ليك على وقفتكم. فرصه سعيده يا رجاله. يلا سلام عليكم. مع السلامه. مع السلامه. سلام عليكم. طب لو هنطلع النهارده يعني بفاليو معينه انت عايز الناس تعرفها او عايز توصلها للناس، ممكن تكون دايما ايه؟ بقول اسال.
اسأل الشخص الكفيف ازاي يحب يتساعد. اسأل الشخص الكفيف ازاي يحب انك تتكلم معاه. انا كشخص ما بتضايقش ان حد يقول لي انت كفيف، بالعكس ده جزء من الهويه اللي انا اتبعتها بقالي من ساعه ما خرجت للدنيا وانا عارف اني شخص كفيف. مش محتاج حد يجي يقول لي انك انت شخص يعني يا عيني، او يجي مثلا حد يوقف لي تاكسي، او حد يجي يطلب لي اوبر، او ما يجي حد يبقى يساعدني اركب يقول له خلي بالك منه اصله هو، ويسكت. تحس ان في محتاجين نعمل صوت صفاره في النص عشان هو هيقول شتيمه او سويرنج وورد. لا، اسال الشخص هو حابب يتعامل ازاي، اساله اصلا حابب يتمسك ازاي. طبعا ما كانش ينفع انهي حلقه زي دي الا لما اكلم صديقي مصطفى العالمي عشان يعني يدينا فيدباك كده على اللي حصل النهارده. انت سمعت يا باشا اللي حصل النهارده في الحلقه صح؟ يا باشا اللي حصل النهارده بيحصل معانا كل يوم كاشخاص عندنا اعاقه بصريه. بيورينا ازاي النظره السلبيه ورؤيه المجتمع لينا بشكل غير منصف بيضرنا جدا جدا. الراجل سواء اوبر وغيره من الناس محتاجه تشوفنا في نص الدايره، محتاجه تشوفنا زينا زي غيرنا، الدمج في المجتمع وتكافؤ الفرص. هو ده الطريق الوحيد عشان كلنا نبقى في مكان واحد ونقدر نفيد البلد اللي احنا عايشين فيه. بس كده يعني مفيش كلام تاني يتقال بقى. يا رب تكون الحلقه عجبتكم ونشوفكم ان شاء الله الحلقه اللي جايه. طب تيجي معايا؟ طب تعالى ما تقلقش. بس مش الجنب ده. شكرا لحضرتك. شكرا.